بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. بعد أن بين الله تبارك وتعالى حال الابن البار الذي أوصاه الله تبارك وتعالى بالعناية والرعاية بوالديه، وأنه إذا بلغ السن تمام العمر وهي 40 قال: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. قال جل وعلا: أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. هذا حال الابن الصالح. قال جل وعلا: وصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. هذه وصية الله تبارك وتعالى بالأبناء ليقدروا ويعتنوا ويحسنوا إحسانا إلى والديهم، بدءا بالأم ثم الأب، فإن الأم في تعبها وفي مشقتها وفي معاناتها من أجل الولد أكبر من معاناة الأب، فقد حملته في بطنها ثم ألصقته كذلك، بقي معتمدا عليها 30 شهر في الحمل والرضاعة حتى ينفصل ويعتمد على نفسه. قال جل وعلا: هذا من وصية الله حتى إذا بلغ، أي هذا الإنسان، أشده وبلغ 40 سنة قال: ربي أوزعني. أشده كمال الخلق وكمال العقل في 40 وهو تمام العمر. قال: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. إقبال على الله تبارك وتعالى فيما بقي من العمر، ودعوة إلى الوالدين فيما قام به، وطلب من الله تبارك وتعالى أن يصلح له في ذريته. قال جل وعلا: أولئك الذين تقبلوا عنهم أحسن ما عملوا. هذا فضل الله وإحسانه سبحانه وتعالى في هؤلاء الذين عاشوا بالصلاح وقاموا بحق الله تبارك وتعالى ثم بحقوق الوالدين وفعلوا هذا، فعلوا الصلاح. قال جل وعلا: نتقبل عنهم، أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا. أعمالهم الحسنة يتقبلها الله تبارك وتعالى، وإذا تقبلها الله فإنه يثيبهم عليها، وثواب الله تبارك وتعالى لا حد له. هذا ثواب عظيم جدا، الجنة فضل وإحسان منه جل وعلا. ونتجاوز عن سيئاتهم، والتجاوز أن الله تبارك وتعالى يسامحهم فيها ويترك ما أساءوا فيه، فإن الله تبارك وتعالى يسامحه لهم ويغفره لهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا في أصحاب الجنة، دخولهم ومكوثهم يدخلهم الله تبارك وتعالى مع أصحاب الجنة. ثم قال: وعد الصدق، هذا وعد الله.
ووعد الله صدق لعباده المؤمنين سبحانه وتعالى. الذي كانوا يوعدونه في الدنيا هنا على ألسنة الرسل، فإن الله تبارك وتعالى يعني يوفيهم أجرهم، يدخلهم الجنة. هذا وعد على الله تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى منجزه لهم، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. انظر الحياة الطيبة والمصير الطيب. هؤلاء هم أهل الإيمان الذين قاموا بحق الله تبارك وتعالى، وكذلك قاموا بحق والديه. الصورة الثانية أهل العقوق والكفر. قال جل وعلا: والذي قال لوالديه أف لكما. يعني ليس حال أولئك كحال هذا الذي قال لوالديه أف لكما، وهذا يصدق على كل من فيه هذه الصفة وليست على شخص محدد بالذات. والذي قال لوالديه أف لكما، كل من فعل هذا. أف كلمة تضجر، وهو تعبير عن الضجر والتقزز من الأمر. أف لكما، يتأفف من والديه، وذلك أنهم يعني نصحوا له بأن يؤمن بالله تبارك وتعالى ويؤمن باليوم الآخر. قال: أتعداني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي. أتعدانني، وكأن هذا وعد من الوالدين وليس هو وعد الله تبارك وتعالى، والحال أنه وعد الله تبارك وتعالى. وقول الوالدين بأن يعني هناك يوم قيامة يقف فيه الناس بين يدي الله تبارك وتعالى، إنما هو إبلاغ لوعد الله عز وجل. قال: أتعدانني أن أخرج، يعني من جدثي ومن قبري، وقد خلت القرون من قبلي. خلت القرون في أنها تموت ولا يعود أحد منها يعني إلى الحياة مرة ثانية، وكل القرون كأنها القرون قد مضت على الكفر والعناد والاعتقاد بأنه لا حياة ولا بعث ولا نشور. وهما أي والداه يستغيثان الله. ويلك آمن. يستغيثان، يطلبان الغوث المدد يعني الإغاثة من الله تبارك وتعالى، يعني في أن يرحمهم، وأن يستطيع أن يبلغ يعني دعوة الله إلى يعني أبنائهم، وأن يرفع الله تبارك وتعالى عنه ما هو فيه من الكفر والعناد. وهما يستغيثان الله ثم يقولان لابنهم: ويلك آمن. ويلك كلمة تهديد ووعيد. آمن، إن وعد الله حق. الذي نقوله لك إنما هو وعد الله تبارك وتعالى، وعد الله حق بيوم القيامة. ويلك آمن، إن وعد الله حق. فيقول: ما هذا إلا أساطير الأولين. يصر على ما هو من الكفر والعناد ويقول: ما هذا، يعني الذي تخبراني به وتهددني به، إلا أساطير الأولين. كلام سطره الأولين، أساطير يعني سطروها لا حقيقة لها ولا يعني واقع له. فيكذب بما قالته الرسل ويرد دعوة والديه، وبالتالي هنا جحد حق الله وجحد حق الوالدين. فهو متأفف من الوالدين، متضجر منهما، وأكثر تضجره أنهم دعواه إلى الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. أولئك دول أهل الخسران الذين حق عليهم القول، قول الله تبارك وتعالى في أن كل كافر يموت على الكفر لا بد أن يدخل النار. ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم. حق القول من الله تبارك وتعالى أن كل من نسي يوم القيامة ولم يعمل له ولم يؤمن به ولم يؤمن بالبعث والنشور ولم يوحد ربه سبحانه وتعالى ومات على هذا الكفر فإنه من أهل النار. أولئك الذين حق عليهم القول، أصبح القول عليهم حقا، وهو قول الخلود في النار لكل من مات على الكفر ومن أنكر البعث.
أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس، يعني أنهم داخلون إلى النار في من أشكالهم، قد خلت من قبلهم من الجن الكفار والإنس الكفار، إنهم كانوا خاسرين، إن هؤلاء كانوا خاسرين، خسروا كل شيء، خسروا أنفسهم فأوردوها النار، وخسروا أهلهم، وخسروا والديهم، وخسروا كل شيء. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. ثم قال جل وعلا: ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ولكل ممن ذكروا من أهل الجنة من السعداء الذين أسعدهم الله تبارك وتعالى في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون، وكذلك هؤلاء أصحاب النار الذين يعني حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس، هؤلاء كل لهم درجات. فالجنة درجات بعضها فوق بعض، أعلاها الفردوس، هذا وسط الجنة، وأعلاها وسقفها عرش الرحمن. والجنة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني إن الله أعد للشهداء 100 درجة، ما بين الدرجة والدرجة ما بين السماء والأرض. وقال إن أصحاب الجنة يتراءون الغرف فوقهم كما تتراءون النجم البعيد الغابر في الأفق من الشرق أو الغرب، لبعد ما بين درجة ودرجة. فهذا أهل الجنة يتفاضلون، والتفاضل بإيمانهم وأعمالهم، كل من كان أعلى إيمانا وأكثر عملا وأصح عملا كلما يعني ارتفعت درجته في الجنة. وكذلك أهل النار دركات النار دركات، بعضها يعني تحت بعض عياذا بالله، كما قال جل وعلا: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصير. وقال النبي عن درجات النار العليا أو أرفع درجة في النار: إن أهول أهل النار عذابا من يوضع في أخمص يعني قدمه جمرتان يغلي منهما دماغه. من هو في ضحضاح من النار، تصل النار إلى كعبيه فقط، إلى أخمص قدميه، فهذا أهون أهل النار عذابا، وهو يظن أنه أشدهم عذابا. فلكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. كل سيأخذ عمله وافيا، فالمؤمن سيأخذ عمله وافيا ولا يبخس من أجره ولا مثقال ذر، كما قال جل وعلا: إن الله لا يظلم مثقال ذر وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى لأهل الجنة: إني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، فلا يضيع الله تبارك وتعالى عمل عامل ولا أصغر شيء، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، وكذلك الأمر ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فعامل من عمل مثقال ذرة من الخير فإن الله تبارك وتعالى يثيبه عليه. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم، أي كله وهم لا يظلمون. وكذلك الكافر يأخذ عمله يعني وجزاءه وافيا لذنوبه. إذن الناس لا شك يعني في النهاية ينقسمون إلى هذين القسمين: فأهل الإيمان وأهل التقوى الذين قاموا بحق الله تبارك وتعالى، وبعد حق الله يأتي حق الوالدين. وأهل الكفر هم الذين جحدوا حقوق الوالدين وجحدوا حقوق الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار وهم في الموقف، تأتيهم النار، تعرض عليهم النار، تأتي النار ولها 70,000 زمام، في كل زمام 70,000 ملك يجرونها. فلما يعرضوا على النار ويقال لهم: هذا السجن، هذا هو مآلكم وهذا مصيركم، بفظاعتها وسوادها وشهقتها وهي تفور وتكاد تميز من الغيظ، يقول الله تبارك وتعالى: تكاد تميز من الغيظ، تتقطع من شدة الغيظ على الكفار.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار ثم يقال لهم أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. يعني أن ما متعكم الله تبارك وتعالى به أذهبتموه، لم تستفيدوا به، لم تشكروا الله تبارك وتعالى، لم تقوموا بحق الرب جل وعلا بالإيمان به وشكره، فاستنفذتم يعني ما أعطاكم الله تبارك وتعالى في هذه الدنيا واستمتعتم بها، ولم تفكروا ولم تنظروا إلى ما وراء حياتكم من حياة أخرى عند الله تبارك وتعالى، بل استنستم وركنتم إلى هذه الدنيا وأنفقتم طيباتكم فيها واستمتعتم بها. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون. اليوم يوم القيامة تجزون أي بفرحكم بالدنيا واستمتاعكم بها وعدم يعني النظر إلى أن هذا إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله عليكم، ضاع منكم هذا، أن يذكركم بربكم وبإلهكم وبخالقكم سبحانه وتعالى وما يتوجب عليكم نحوه جل وعلا. فاليوم تجزون عذاب الهون، عذاب الذلة. الهون الهوان، والهوان الذلة، فيذلون إذلال بكل صنوف الذلة. إدخال النار أكبر ذلة، إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار. وإدخالها يكون على وجه التحقير، جرا دزا ودفعا، تأنيبا وتقريعا، فكل أنواع الذل يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود، لهم مقامع من حديد. فكل عذاب كله مهين، عذاب كله مهين فيه إهانة لمن يعذب به عياذا بالله. فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. يعني بسبب استكباركم في الأرض بغير الحق، عن الحق، فقد كانوا يستكبرون استكبار بغير الحق. ما يحق لك أن تستكبر على ربك وإلهك وخالقك ومولاك سبحانه وتعالى، تستكبر عليه، لا تذعن له، يأتيك أمر الله تبارك وتعالى فتستكبر، ترى أنك أكبر من أن تذعن لأمر الله تبارك وتعالى. فاستكبارهم بغير الحق واستكبارهم على الحق الذي أمرهم الله تبارك وتعالى به، وبما كنتم تفسقون، بسبب فسقكم، خروجهم عن طاعة الله تبارك وتعالى. فإنهم قد تكبروا وتعالوا بما أعطاهم الله يديت، استمتعوا بهذه الحياة الدنيا والتذوا بها، وجاءتهم هذه الطيبات فظنوا أنها حق لهم وأنهم جديرون بها، ولم ينسبوا ذلك إلى يعني ربهم وإلههم سبحانه وتعالى. فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. هذا في هذا السياق يقوله الله تبارك وتعالى مبين هذه هي المآل وهذه النهاية التي يعني يؤول إليها أمر الناس بعد هذا، الذي قام بحق الله تبارك وتعالى والذي كفر بالله جل وعلا. يذكر الله تبارك وتعالى بعد ذلك هؤلاء الكفار فيقول: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. واذكر أخا عاد، تذكير من الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين، أن يذكرهم بمصارع يعني الغابرين القريبين منهم. فهم في عاد قبيلة عربية وكانت في الأحقاف، في هذه الرمال في جنوب الجزيرة، ما يسمى الآن بالربع الخالي منها. واذكر أخا عاد، وأخا عاد القبيلة العربية أخاهم هود عليه السلام الذي دعاهم إلى الله تبارك وتعالى، إذ أنذر قومه بالأحقاف صحراء الأحقاف. قال جل وعلا: وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه، يعني أن الله تبارك وتعالى قد أرسل يعني الرسل إلى يعني السابقين، وقد أنذروا قومهم قبل ما يأتي عاد وبعد كذلك ما يأتي عاد، فإن كل رسول يخبر قومه بالرسالات السابقة وبالرسالات اللاحقة، أو من بين يديه في أمام الأرض وفي خلف الأرض. فإن الله تبارك وتعالى قد أرسل قبل ذلك نوح، وقد دعا قومه، وكان هذا مصيرهم، ويذكرهم نبيهم بما مضى من هؤلاء القوم الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى. وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه قائلا لهم ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. هذه دعوة عاد لقومه، يقول لقومه ألا تعبدوا إلا الله، يعني يا قوم لا تعبدوا إلا الله وحده لا شريك له. فهذه هي الهدف والغاية، دعوة كل الرسل، لا تعبدوا إلا الله، وذلك أن الله سبحانه وتعالى هو خالق الخلق، هو رب الجميع سبحانه وتعالى، وهو الذي يستحق وحده العبادة. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم، نصح لهم، أخاف عليكم عذاب يوم عظيم، عذاب يوم القيامة، إن استكبرتم وعاندتم ولم تعبدوا إلهكم وربكم الواحد الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ولكن انظر المقالة التي قالوها لرسولهم، قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. مقالة عتو وعناد وكفر. قالوا أي هؤلاء المعاندين المكذبين لرسولهم هود عليه السلام أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا، سؤال يعني استنكار منهم لدعوة رسولهم، يعني ما دعاهم رسولهم إلى الإيمان بالله وحده. أجئتنا يعني يا هود لتأفكنا عن آلهتنا، تأفكنا يعني بكذبك وبهتانك تجعلنا نأتفك وننقلب عن آلهتنا فلا نعبد آلهتنا والتي يعني عبدها آباؤنا وأجدادنا، لتأفكنا عن آلهتنا معبوداتنا، وسموها آلهة لأنهم طبعا يألهونها، يطلبون منها، يعبدونها، يخافونها، يرجونها. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، تبجح وعتو. وإن كنت يقول إن كنت صادقا فيما تدعيه فأتنا بما تعدنا به، والحال أنه طبعا هذا تكذيب له، ولكن كان ينبغي أن يقولوا إن كان يعني إن كنت من الصادقين فيعني فليهدنا الله تبارك وتعالى إلى طريقك وأن نكون من أتباعك، لكنهم قالوا إن كنت من الصادقين تشكيكا منهم بدعوة رسولهم وأنه حتما كاذب فيما يعني دعاهم إليه. قالوا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، مستخفين بالوعيد الذي توعدهم به رسولهم عندما قال لهم إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال لهم رسولهم قال إنما العلم عند الله، إنما العلم بمجيء العذاب ومتى يأتيكم وهل يعاقبكم الله تبارك وتعالى عاجلا أم يؤخر، هذا كله إلى الله تبارك وتعالى. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به، أنا ليس من شأني إلا أن أبلغكم الذي أرسلت به، أنا رسول معي رسالة وصلها لكم، رسالة من الله تبارك وتعالى، وأبلغكم أيها القوم ما أرسلت به من الله. ثم قال لهم ولكني أراكم قوما تجهلون، ولكني أراكم بهذا، برفضكم هذه الدعوة وجحودكم واستعلائكم على هذا النحو واستهانتكم بعذاب الله تبارك وتعالى. يقول هات هذا العذاب، يقول ولكني أراكم قوما تجهلون، أهل جهالة، قوم أهل جهالة في استخفافكم بوعيد الله تبارك وتعالى. قال ولكني أراكم قوما تجهلون. عند ذلك الله تبارك وتعالى يعني قد أنفذ فيهم وعيده جل وعلا. قال فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطر. فلما رأوه يعني هؤلاء عاد رأوا العذاب عارضا، يعني معترض في الأفق شايهم، مستقبل أوديتهم كأنه عارض مثل جاءهم العذاب
وهو ريح يعني دفعت معها ما دفعت من الغبار والأتربة والحاصب الذي جاءت به، فظنوا أن هذه الريح تحمل المطر، قالوا هذا عارض ممطرنا، يعني هذا السحاب العارض في الأفق، هذا اللي جاي في الأفق، هذا السواد اللي جاي في الأفق، هذا ممطرنا، سحاب جاء المطر. فقيل لهم بل هو ما استعجلتم به، هذا العذاب، بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. هذا ليس سحابا ممطركم، وإنما ريح وجاءت تحمل العذاب، ريح، والريح يعني العاصف الشديد. بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء. العذاب الأليم الذي فيها هو هلاكهم وقتلهم، وهو الحاصب الذي يحصبهم، والجفاف الذي يجفف أجسادهم، كما قال تبارك وتعالى كأنهم أعجاز نخل خاوية. ترى القوم فيها صرعى مصروعين كأنهم أعجاز نخل خاوية. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء، من زروعاتهم، من مواشيهم، من أنفسهم. طبعا أنفسهم أولا تقتلهم، لو كان شخص منهم في بطن جبل تدخل عليه. تدمر كل شيء بأمر ربها. قال جل وعلا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. بعد نهاية هذا الريح فأصبحوا، قال الله تبارك وتعالى فأصبحوا كأنها ليلة. وقد أخبر سبحانه وتعالى أنه ترك هذا الريح تسفي عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. 7 ليالي و8 أيام، يعني بدأت بصبح وانتهت بمغرب في 8 أيام و7 ليالي في وسطها حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. بعد مدة ما في، بقيت فقط المساكن قائمة ولا ساكن فيها ولا أنيس ولا ونيس، الكل قد أهلكه الله تبارك وتعالى. فقد أهلكهم الله تبارك وتعالى عن بكرة أبيهم، لم يبقى فيهم أحد إلا أن الله تبارك وتعالى أخرج أهل الإيمان، أخرج هود والذين آمنوا معه. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا، فأخرجه الله تبارك وتعالى وأهل الإيمان، وأهلك يعني هذه البقية. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. قال جل وعلا كذلك نجزي القوم المجرمين. كذلك، كهذا الجزاء بهذا الإهلاك المدمر الماحق لهم، نجزي القوم المجرمين، يجازي الله تبارك وتعالى القوم المجرمين فعل الإجرام. لما كان هؤلاء فعلوا هذا الإجرام من عتوهم عن أمر الله تبارك وتعالى واستكبارهم وقولهم لرسولهم أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا، واستهانتهم بالعذاب فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، فهذا الإجرام جزاهم الله تبارك وتعالى هذا الجزاء المدمر المهلك. وهذا طبعا إنذار لهؤلاء المخاطبين من كذب برسالة النبي محمد صلوات الله والسلام عليه. نقف هنا، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.